عشان نعمل مخرطة بالصاروخ هنحتاج قطعة خشب مربعة مثلا مع أي بواقي عندنا، عشان عايزين نعمل مصطبة بسيطة نعلي الصاروخ عليها. فهنبتدي بقى نرصصهم فوق بعض ونغري ونخوش ونركب كام مسمار يثبتوا السدايب البواقي دي في بعض. مسمار يعني مسمار بورما. بعد كده هنحتاج صاروخ يكون متعدد السرعات. ده صاروخ بوش 17125 سي اي اي. هنحطه فوق المصطبة ونثبته كويس بالإفزان بتاعة المواسير ونقرط عليه بكام مسمار. مسمار برضو يعني مسمار بورما. تمام كده ثبت وبقى حديدة. بالراوتر بقى وعلى قطعة خشب صغيرة هنعمل مجرى في النص. المجرى لازم يكون مناسب للمسمار ال8 ملي اللي هنستعمله بعد كده. نجيب بقى قطعة خشب تانية هي اللي هتكون مواجهة للصاروخ، فهنعلم في مكان مقابل لمسمار الصاروخ. تمام كده. نروح بقى على الدريل بريس. الأول ببنطة مفصلات هنحفر مكان مناسب للصامولة المسنونة، وبعدين هنحفر ببنطة 8 ملي عشان نوسع لجسم الصامولة المسنونة بنت المسنونة. خلصنا حفر نركب بقى الصامولة بدقتين. تمام. نجيب بقى القطعة دي اللي حفرناها بالراوتر ونركبها في القطعة اللي ركبنا فيها الصامولة المسنونة، ولازم نحط زاويتين خشب كده يسندوهم وهنلزقهم في بعض بالغرة ونمسكهم بمسمارين. أنا رايح فين؟ أنا راجع تاني. كده ركبت كل الأجزاء في بعض زي الفل. القطعة دي هتركب هنا، فهعمل ثقب في نص المجرى اللي حفرناه بالراوتر، وبعدين هقلب الخشبة، وعشان أدفن بقى راس المسمار هستعمل بنطة أكبر. تمام كده. الراس بتغطس، هنلزقها بنقطتين سوبر جلو. تمام كده. الجزء ده بيتحرك ذهابا وإيابا. بنفس الطريقة هنجيب قطعتين خشب بالشكل ده كده وهنجمعهم في بعض بالغرة والمسامير. هوب اتجمعوا. خلينا نروح نقص لها حتة كده من زاوية حديد. هات الصاروخ وابدأ القص. ناخد الحتة اللي قصيناها نعمل فيها ثقوب للمسامير، وبعدين نخوش لراس المسامير ونركبها بمسمارين في الخشبة بتاعتنا. مسمارين يعني مسمارين بورما. وبرضه هنركب لها مسمار يحركها إيابا وذهابا. ده بيتحرك ذهابا وإيابا، وده بيتحرك إيابا وذهابا. نركب بقى وردة وصامولة، وبرضه هنا وردة وصامولة، ونجيب بقى مسمار وعلى قرص جلخ نبرد راسه نخليها زي طرف القلم الرصاص. بعدين بقى ناخده نركبه في الصامولة المسنونة ونربط عليه من بره بصامولة. نجيب بقى قطعة الخشب اللي عايزين نخرطها ونركب فيها القطعة الخاصة بالصاروخ اللي بتقفل على الأقراص. موضوع إننا نبرد كام مسمار ونزق بس الخشبة فيهم دي طريقة فاشلة. لازم المسامير تغرس كويس في الخشبة. بعد كده بقى بنركب القرص مكانه ونقفل عليه كويس. نقرب بقى المصد الخلفي أو الغراب المتحرك زي ما بيسموه. نقفل المسمارين اللي بيقفشوا الغراب ما يتحركش ويبقى زانق على الخشبة كويس. بعدين بقى نظبط مكان حامل الأقلام أو التور ريست ونربط برضو الصامولة بتاعته. تمام كده. نبدأ بقى نختار سرعة قليلة في بداية الشغل. الخشبة لسه مربعة وهستعمل قلم دوفر عادي عشان أساوي أطراف الخشبة اللي هشتغل. واحدة واحدة نبدأ بقى ناكل من السدابة. أنا مش بقدم شرح للمخرطة ولا طريقة الخرط، فعشان كده مش هطول عليكم في الجزئية دي. انما انت اصلا طالما وصلت للجزئيه دي يبقى احنا نستاهل تشترك معانا في القناه لو كنت مش مشترك. والكل بقى اللي هيعجبه الفكره سواء هينفذها او مش هينفذها ما تنساش تدعم اخواتك باللايك والشير عشان دايما نتقابل على خير.
الخشبة اتدورت وشكلها هتطلع قماش. نبدأ بقى ناكل ونخرط الشكل اللي احنا عايزينه. انا بس بخرط كام شكل من الاساسيات عشان اوريكم ان المخرطة شغالة عادي ما فيهاش مشكلة. نفك بقى الغراب ونفك الخشبة ونشيل الصامولة ونقص الزيادة عن الشكل اللي خرطناه. ده كده الشكل اللي خرطناه، شكل عشوائي سريالي ملوش أي 90 لازمة. كنا بس بنشوف المخرطة شغالة ولا تق. أنا أصلا ما عنديش أقلام خرط غير الضفر ده، وكنا بس بنجرب فكرة المخرطة بالصاروخ. نيجي بقى لفقرة الأسئلة والتعليقات اللي لسه هتيجي على الفيديو. حبايبي بقى وعارف هتقولوا إيه. الفكرة دي أصلا جات لي على الجروب أكتر من 200 مرة، ناس كتير طلبوها على جروبنا في الفيسبوك، عشان كده أنا عملتها. إنما لا هي فكرتي ولا بحبها أصلا الصراحة يعني. نبدأ بقى ناخد الأسئلة اللي لسه هتيجي. أول سؤال بيقول: هل لازم صاروخ متعدد السرعات؟ ايوه لازم صاروخ متعدد، عشان هتبدا بقى الدوران في البدايه بسرعه 2003 وتزود بقى لما الشغل يبقى مظبوط وجاهز على الخرط والتشكيل. سؤال تاني بيقول: هل ينفع شنيور بدل الصاروخ؟ الصراحه ما ينفعش. سرعه الشنيور بتكون 2000 او 2000 ونص بالكتير، مش هتكفي. ده غير ان الشنيور في الغالب هيكون فيه رفه وده خطر. خرط الخشب بالطريقة دي سليمة وآمنة بنسبة كام في المية؟ 60%. هي طريقة غلبانة جدا ونتائجها محدودة قوي، انما هتأدي الغرض. يعني لو انت عايز تعمل مقبض لمبرد او ازميل مثلا، يعني حاجة بسيطة خالص، الفكرة دي هتقضي معاك الغرض. انما موضوع آمنة دي، فاحنا دايما بننصح ان اللي يعمل منشار طاولة بمنشار قرص لازم يكون اصلا اشتغل على منشار الطاولة. نفس بقى الكلام والمبدأ، محدش يعمل الفكرة دي غير اللي عنده فكرة عن المخارط واشتغل عليها قبل كده. موضوع فيه وزنية وتظبيطات، نظرة معينة كده عارفها واتدرب عليها الناس اللي اشتغلوا على مخرطة. كده انا نفذت لكم طلباتكم، لان كل طلباتكم اوامر. وبدعو بقى بالمرة دي اي حد مش مشترك معانا على صفحتنا وجروبنا على الفيسبوك، فايتك كتير. يلا مش هوصيكم بقى على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.